أهلا وسهلا فيكم بقناتي الجديدة. بتمنى منكم تشتركوا بالقناة وتشاهدوا الفيديو للأخير. ويلا نبدأ بالحلقة 17 من مسلسل تحت سابع أرض الدائرة. وهون ليلاس صارت على حدود كأنه رح تطلع برا البلد. وهون بلقيس عند العجان عم تقول له إنه المصاري كلهم معي، فبتقول له الدولارات يلي عم تدور عليها هي معي، وقبل ما تفتح تمك بحرف بنتي وصلت على الحدود وطالعة. فبيقول لها في أبوكي شو نسيانتي؟ فبتقول له ولي على قلبي، سعرنا بسعر بعض، شو بدنا نعمل؟ فبالأخير العجان بيقول لها شو المطلوب؟ فبتقول له بتاخد ربع المبلغ. وطليقي مازن بيحمل القضية لحاله، وموسى بيطلع من القصة كلها. فبقول لها أنا عندي عرض تاني، بتاخدي 100,000 أصلية وبتتركيني بحال سبيلي، وبتتركيلي موسى وأخواته لأتفاهم معا. فهون بلقيس بترفض، فبقول لها كل هالشي بتحبيه؟ عم تضحي بحياتك وبحياة بنتك كرماله؟ وهون المستخدم بيجيب له أكل لموسى بالسجن. فبيسألوا بعض الأسئلة أنه قد صار لك عم تخدم هون، وسألوا عن المستخدم جمال يلي كان يفسفس لموسى. فموسى بيطلب منه أنه يبعت ورا المستخدم جمال، فبيرفض، بيقول له أنه فجر منع الزيارات منعا باتا. فبيقول له ما بدي إياه زيارة، بدي إياه ضروري لأنه في ورقة لازم يوصل لي إياها. فموسى بيقول له ناولني جوالك لحتى أخبر أمي لأنه كتير مرضانة. فبيقول له ما فيني بيعتذر منه. فموسى بيقول له أنا بكرة طالعها، كأنه نوع من التهديد الخفيف. فالمساعد بيقول له أخبره على فجر، فبيقول له لا روح قلي الله معك. وهو المقدم فجر بيكون عم يبحث بوراق موسى بمكتبه، فبيلاقي هي تبعية الجمجمة تبع مرض موسى. وهون بلقيس اجت من عند العجان واتفقوا على اساس انه ياخد نص المصاري. فهون زين بيرفض، فبتقول له ما عنا غير هالحل، شو بدنا نساوي؟ وهون مازن طريق بلقيس بيكون بالسجن، بيجيب له دخان وبيقول له في إلك رسالة. وهو مثل كل عادة جابوا مازن على التحقيق. فجر بيطلب منه بيقول له قل لي مين شركائك ولا تقلي لحالك، لأنه هيك شغل مستحيل يكون لحالك. فهون بطلع موسى نظرة غريبة الكل بينتبه عليه، فبيرجع بيقول له لحالي. فهون قبل ما يبصم على أقواله فبيقول لهم الضابط موسى هو شريكي. فموسى بينصدم، بيقول له عم تاخد كبتاجون مو؟ فبيقول له عم قول الصدق، الضابط موسى هو اللي كان عم يغطي علينا كل الوقت، هو كان عم يأمن كل شي بالمطبعة، ورق حبر كل شي. فموسى بيقول له عم تتبلاني ولاك؟ وهون فجر بيقول له لموسى بدي اتأكد منه لمازن. فموسى بيقول له عم تكذبني وتصدقه؟ امتى بنصدق هيك كلاب نحنا؟ وبعدها موسى بيقول له لمازن عندك دليل؟ فبيقول له ايه عندي دليل. مازن بيقول له للضابط فجر المصاري يلي وصلوا لكم هدول مو المصاري يلي اشتغلناهم نحن، ما هو تبعنا، نحن جودتهم اعلى. فابصر كيف المقدم موسى بدلون، ليك قدامك اساله. وهون فجر بيطلب من سمير انه ياخد موسى على الزنزانة يرجعوا على السجن. فموسى بيعصب وبيقول لهم هي مؤامرة وانتم متفقين علي وانا فنيت عمري بهالشغل. وهون شباب الامن وهن مسلحين اجوا على المطبعة، وبعدها اجوا على بيت موسى عم يفتشوا. فامه بتسأل موسى وينه؟ فبيقول لها عنا بالفرق. فبيقول لهم كم يوم بيخلص التحقيق وبتعرفوا كل شي، لا تخافوا. وهون عجان بيتصل ببلقيس بيقول لها ألف مبروك. فبتقول له إنه المصاري جاهزين. فبيقول لها قد المبلغ؟ بتقول له مثل ما اتفقنا نصه. فبيقول لها تغير الاتفاق، بدي المصاري كلهم. فبيقول لها الأمور خارج السيطرة، مازن اعترف على موسى وبجوز يعترف علينا كلنا، بس أنا فيني ساعدك، يعني أنا فيني سكر له تمه مشانك، وجهزي المصاري معك لبكرة. وهون رنا بتتصل بسيادة العميد يلي هو رفيقه لموسى، فبتحكي له القصة باختصار. فبيقول لها ماشي هلا أنا بتصل وبشوف شو المشكلة وبخبرك. وهون أمه لموسى بتحكي مع بنتها رنا، بتقلها فهميني شو صاير شو القصة. فبتحاول تكذب عليها، فأما بتعطيها كف وبتقلها لا تكذبي، أنا أمك ومربيتك. فأما بتقلها المطبعة أبوكي وزين كمان إلهم دخل، بتقلها إيه. وبتقلها العجان كمان، بتقلها إيه. فأما بتقلها معناتها كلكم كنتوا عم تكذبوا علي. فبتقلها والله يا أمي كنا مضطرين. فبتقلها لأما نحن ما غلطنا بشي، بس حلمنا أن نكون أحسن من هيك. وهون غسان يلي هو رفيقه لموسى اجى لعنده على السجن، فبيقول له احكي لي شو صاير. فموسى بيقول له هاي مو أول مرة بيتهموني، المرة الماضية أكلت شظية براسي.
فبيقول له لغسان رح تحميني مثل ما أنا شايفك. فبيقول له رح تساعدني ولا رح أنظلم مثل المرة الماضية؟ فغسان بيقول له خلص رح ساعدك. وهون الشباب عم يتفقوا مشان يعطوا المصاري للعجان. مهيب رافض انه يعطي المصاري للعجان، وزين عم يقول بدي اعطي المصاري، حياة اخي اهم. وهون الشباب بيعلقوا كرمال هالاتفاق. وهون مهيب وبلقيس راح يوصلوا المصاري للعجان. وهون مهيب بيقول لها لبلقيس مو لازم نخبر موسى بالاول مشان المصاري؟ فبتقله ايه مو لو نوصل له بالاول؟ فبتقله لهون والقصة خلصت بقى، ماني مستعدة انحبس. وهون بلقيس وصلت لعند ادهم هدول رجال العجان، فبتقله المصاري ورا بالسيارة. وهون مهيب بيعمل خطة ذكية، بيترك بلقيس مع رجال العجان وبيهرب وبيلحقوه بسلاح. وهون مهيب اتصل بالعجان بيقول له كيفك معلم؟ فالعجان بيقول له لا تفكر تهرب رح جيبك وين ما كنت. فمهيب بيقول له بدي منك تسامحني لانه هلا رايح على الفرع وسلم حالي وسلم المصاري واحكي كل شي. فالعجان بيقول له اذا حكيت شي رح اقتل رنا. فبيقول له ايه الله يرحمه هذا قضاء الله وقدره. وهون العجان بعت واحد لحتى يرافقه لمازن بالتحقيق، وبقوله في كلمتين رح اقلك اياهم مشان تقولن. وهون الضابط غسان بيسأله لمازن شو بتعرف عن الضابط موسى؟ فبيقوله والله يا سيدي ما بعرف عنه شي. فبيقوله الكلام يلي قلته عنه؟ فبيقوله والله يا سيدي هاي الكلام كله تبلي. فبيقوله والله يا سيدي انا ندمان هات ايدك لبوسة بس سامحني. وهون فجر بيقوله مين دافع لك مصاري لحتى غيرت اقوالك؟ العجان. وهون غسان بيقول انه موسى لازم اليوم تفرج عنه، ففجر بيعصب بيقول له موسى ما بيطلع، واذا افرجت عنه اليوم رح وصل الخبر للوزير. وهون رنا اتصلت بمهيب وقالت له هالمرة العجان وفى بوعده ولبس القصة كلها بمازن. وهون مهيب اجى لعند العجان وجاب له نص المصاري، قال له مثل ما اتفقنا عندي بس طلب صغير، انه هاي المخلوقة مظلومة وبدي اياها تطلع معي. فبيقول له خدها. وهون بيجي الضابط غسان لعند موسى مشان يفرج عنه، فبيقول له شو فجر افرج عني؟ فموسى بيطلب اعتذار رسمي، فغسان بيقول له في مجال تقبل اعتذار رسمي مني انا؟ وهون بلقيس بتقول له لمهيب ليش ما خبرتني؟ بيقول له ما في ثقة. فبتقول له كانوا رح يقتلوني. فبيقول له عادي كنا رح ننقتل. ولهون بتخلص الحلقة وان شاء الله بشوفكم بالحلقة الجاية.